الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ونور قلوبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل عملنا هذا خالصا لوجهه الكريم. وبعد نواصل في الدروس نتاعنا، وبالتالي نكون على بينة من بعض النقاط. شفنا فرائض الوضوء وشفنا سنن الوضوء. اليوم باش نشوفوا فضائل الوضوء. الأمور مش كيف بمعنى الفرض فما حاجات ترتب عليه إذا نسينا، السنة إذا نسيناها كيف الفضائل لا. لكن الفضائل هذه هي حاجة مستحبة أنك أنت تعملها، لما تعملها تأخذ عليها الأجر، ما تعملهاش لا تأخذ أجر ولكن لا يعاقب عليها الإنسان. بمعنى أننا نأتي بعمل كان يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. كثير من الناس فينا قالوا شوفوا أننا نقوم بأعمال في الوضوء ومع ذلك احنا إما ما نفضلوهاش وإلا ما نفهموهاش. وطبعا ديما نقول لكم اللي راهو ما نقوم به يجب علينا جميعا أن نتعلم. فرائض الوضوء كل مسلم لازم يعرفها، يلزم وجوبا. سنن الوضوء كيف لأنه العبادة متاعها ما تتم إلا بها، وبالتالي أنت مطالب باش تعرف. ديما نقول لكم نحن ننتقل إلى سيدي بن عاشر. سيدي بن عاشر كما قلت لكم الأسبوع الفارغ وقت اللي بدا باش يقدم العمل نتاعو قدم نفسه، قال أنا فلان الفلاني راني مالكي خدم اللي باش نقدمه لكم راهو يندرج ضمن هذا النسق العادي. على خاطر الوقت اللي يقول مالكي ما يعنيش أنه الشافعي غلط وإلا الحافي غلط ولا الظاهري غلط ولا المعتزلي غلط، مش صحيح، وإنما هو نسق معرفي، رؤية قراءة منظمة تمشي مستوية. لذلك ما نخرجش من هذا شوية ومن هذا شوية ومن هذا شوية، هذا ما يجيش. كيف أنك تقرأ القرآن مش تبدأ تقرأ لي الصورة تبدأ من برواية الإمام قال ومن بعد تحول شوية الإمام حفص، بعد تحول شوية الإمام ورش، اللي يجوز نفس الشيء. إذا كان برشا نشوفوا فيهم تو في التلفزة يقول لك ناخذوا السائل ورد بالك تتبعوا حكاية السائل وراه ناس بردوش. السائل شنو هو؟ السائل من هنا والسائل من هنا والسائل من هنا والسائل من هنا، هذوما 4 مذاهب 4 أركان في الزواج. ناخذوا أسهل حاجة ممكن هذا نلقاو احنا في الزمان لو عارفين. إنما لا رد بالك تتكلم ورد بالك تحكي. تو تشوفوا باش نحكيو على الإمام الشافعي شنو قال وبعد شنو قال. هو بيه هذا من كبار وأمانة. الإمام الشافعي من كبار وأمانة. من الإمام. إذا احنا اليوم باش نشوفوا الفضائل. السنن 6 والفرائض 7، هذو ما حديش هنختار. و11 الفضائل أتت. 11 الفضيل تسمية وبقعة قد طهرت. شوفوا فيها تسمية وبقعة قد طهرت، تقليل ماء وتيامن الإناء. أنا ما عملش همسة في الإناء لأنه الشعر ما مشيش يتعمل إناء يفسد الوزن. الإناء والشفع والتثليث في مغسولنا، بدء الميامن سواك وندب، ترتيب مسنونه أو مع ما يجب، ومسح رأس من مقدمه، تخليله أصابعا بقدمه. طب واحد كي يقرأ يقول شنيا؟ سهل تحت. وقت اللي نقراو البيت الأول الكلنا مع بعضنا كي نقراو البيت الأولاني نلقاو أن يقول 11 و11
11 11 مش نحكيو على 11 و11 الفضائل. إذا ليست لا فرض وليست سنة، إذا هذه موجود. و11 الفضائل بمعنى أن هذه أمور مستحبة باش تعملها، باش تعملها تاخذ عليها الأجر، ونحن في حاجة إلى كل حسنة. و11 الفضائل أتت، الفضائل يسمون أتت تسمية وبقعة قد طهرت، أي حلقة النزوز، تقليل ماء وتيامن الإناء، أي أمر بعضهم، والشفع والتثليث في مغسولنا، زاد واحد أخرى، بدء الميامن سواك وندب، ترتيب مسنونه أو مع ما يجب، ومسح الرأس من مقدمه، هذو محدث 10، تخليله أصابعا بقدمه، هذو محدث ما فيهاش سهلين، ماهمش متعبين، العملية بسيطة ياسر، هاد نكتبوها. هنا أراد أن يقول 11 واحد. أنتم اتبعوا، إذا كان غلط قولوا لي غلط، أنا مش بدنا نكتب. 2 ولا شنو غلط؟ 3 4 5 6 7 ثم غلطة، خذ شو 7 8 9 10 11 يعني 3 صحيح. هذيكم واحدة واحدة. ب هذيك 11، إذا هذه 1 هذه 2 هذه 3 هذه هذه راه يعني الناس. ما معنى أن الإسلام في حياة البشر؟ تحكوا على اقتصاد، ما قطرة ماء خير من كنز فرص، مش نحكيوها هذيك. تيامن الإناث، شوف حكاية التيامن والشفع والتثليث هذو مع بعض. خاطر قال في مغسولنا، لو كان ما قالش في مغسولنا راه ولا وجود، لكن بحكم أنه قال في مغسولنا فإنه تعود على الاثنين معا، فجمع بينهما، فأصبحت 2 و3 يكونوا فضيلة واحدة. فهمتوني؟ ما قالش باء، لو قال والشفع والتثليث بمغسولنا لكان كل في واحد، لأن كل للطبعي. إذا ايش قالوا؟ قال في، إذا اعتبر محدث. ليه؟ بدء الميامن، هذه مهمة ياسر، سهلة والناس يكونوا يعرفوها. سواك وندب، هذه باش نحكوا فيه. السواك هذا باش نحكوا فيه، ومهم ياسر. فضيلة السواك فضيلة، شوفوها ودوا بالنا كي نسمعوا حاجة على الرسول عليه الصلاة والسلام مهم ياسر تعرف. ترتيب مسنونه، ما معنى مسنونه؟ السنة، يقصد السنة، سننه 6. ما يجب يعني الفرض اللي هما 7، يقصد هنا الفرض. فهمتوها ولا؟ مسنون ويجب. ما يجب يعني فرضه، فرض الوضوء، فرائض الوضوء، ومسنونه يعني سنن الوضوء، ومسح الرأس من مقدمه، من هنا. تو أنا مثلا الشعر هنا إلا يلزمني ما نتوضاش منها في الفضاء، عندي الحق في الباحث نعمل هكا. لما نعمل هكا معقول أنا في الجمجمة، طبعا نوضحوها مليح. ليه؟ من بعد تخليل أصابعا، تخليل أصابع الرجلين، هذوما ال11 هذوما احنا مطالبين باش نتعرفوا عليهم باعتبار الأهمية بتاعهم. النقطة الأولى اللي هي مهمة ياسر ياسر هي التسمية. هي التسمية.
اسمعوني مليح في التسمية. التسمية بسم الله الرحمن الرحيم. كان رسولنا صلى الله عليه وسلم في بداية الأمر يقول باسمك اللهم، لأن أهل قريش كانوا يكتبون باسمك اللهم. طبعا في السيرة نطلب الحكاية يعني. الرسول عليه السلام كان يقول باسمك اللهم، ثم أصبح يقول بسم الله، ثم أصبح يقول بسم الله الرحمن. ولما نزلت الآية في سورة النمل قال بسم الله الرحمن الرحيم. تكتب باسمي بدون همزة، وهي من الأفعال العشرة التي لا تأخذها همزة. عيك يعني مكتوبة بسم الله توصلها باء وساء وميم. كي تقول باسمي في الأصل تبقى همزة. باسمي لا نكتب باسمي. أما أفعال عشرة كابن، أفعال عشرة في اللغة العربية منها باسمي. بسم الله كلمة الله فما كلام كذا، هل هي الله أم لا أم إله؟ تعرف زهدي؟ فلماذا عرف فأصبح الله؟ فما كلام لا. ثم جاء الرحمن، كلمة الميم في الرحمن لا تأخذ مدا، تكتب بسم الله الرحمن ولكن تقرأ الرحمن، هذه عندها حكاية. وكذلك الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم لا محل لها من الإعراب في اللغة العربية. في كتاب الله لا محل لها من الإعراب، لا نعربها، لا فاعل، لا مفعول به، لا مبتدأ، لا حاجة، لا محل لها من الإعراب. تقول شو بتحكي لنا هكا؟ نحكي لكم باش نقول لكم أن هذا الكلام الذي نكتبه ونقوله يستوجب منا علما ومعرفة. اليوم وقت اللي تجي تصلي لابد أن تكون منشرحا ومتبسما وفرحا. تصلي نهارين تولي تدخل الناس على سبب وهذا كافر وهذا بيوعيه. شو الكلام هذا؟ هاي قدامنا بسم الله الرحمن الرحيم احكي لنا عليه. لذلك كما قلت لكم في فصل الجمعة العلم لا يؤخذ لا من الانترنت ولا من التلفزة. مش ممكن، غير ممكن. احنا ضمن نسع هذا ماشيين فيه. اذا التسمية هي قولنا بسم الله الرحمن الرحيم، فيها السمو وفيها المحبة، فيها السمو وفيها المحبة. المحبة عند الكوفيين والسمو عند البصريين مدرستان في النحو والصرف. كلام له معانيه. إذا البداية نقول بسم الله الرحمن الرحيم، نقول هذه الكلمة في كل مكان. وأنا نقول ربي بارككم وربي فضلكم راجعنا الكثير من الأشياء، منها أننا لا نقول بسم الله الرحمن الرحيم عند جلوسنا ولا عند قيامنا. فالإمام القرافي يقول لا، لأن في ذلك مساس بالذات العالية، لكن عندما تهم بعمل فلتبسم. سبحان الله. لكن الإنسان اللي يعمل الموبقات ما يقولش بسم الله، يقول خبسني يجيش بخرب بسم الله. قال داخل بكلمة واحدة بالخيال اليوم جاي قال لي لو ثم واحد جابوه في تلفزة يقول الخمر أحلام. قلت له ليه نجيبه؟ علاش ما نجاوبوش؟ مضيعة للوقت. وهذا الشخص قالوا عليه ولا التالي جيت المخيم قلت لهم ليه نجيبوا هؤلاء؟ لأن هذا ما ينجمش يرتقي إلى مستوى العاص بن وائل. لو كان جاء في مستوى العاص هو عمرو بن العاص، هو الذي قال فيه تعالى مع 84 و5 إنك كفيناك المستهزئين. وهذا باش يجي في صلاة الجمعة إن شاء الله عن قريب لنتعرف عن هؤلاء. مش أي واحد نجاوبه الخمرة مش حرام هذا. شو ليش نقول كذا؟ هي الحكاية اللي تحكي لنا، يعني تحب تقول إنه القرآن غلط، قول تقول اتحب كأنك أنت مش تقول. ديننا دين مسامحة، فلما تخلفنا أصبح كل يتطاول علينا. شايف الحكاية؟ راجعوا أولا، نحن مشكلة
كتبنا أبيات شعر تتحدث عن فضائل. بسم الله الرحمن الرحيم نقولها في الأكل وفي الشرب وفي القيام، مش في الركعة، حتى عند الحياة. حتى عند الحياة الخاصة في عائلتك فلتبسمل: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. رزقتك هي باش نوصل مش بداية صغار مضيتهم بعض الأحيان هدرت فيهم، فما شيء ما نعمل فيه في تروساكي. عاد وقت وصلت إلى أن وقت ما قدمتهاش معايا البيت وبوه صراحة جات راسي تقول لي أنا ما ناسي بالسلام، فهيك علاش عملت غزل لقيت كلنا مع بعض معنا واحد ما كثير مش مشكلة. إذا قلنا تسمية تسمي اسم الله في كل بلاصة في كل مكان، لأن في ذلك السر ولا فعل أنت في قلبك في قلبك. لكن والله يعطيك الصحة والكرم، احذروا إخوتي أن لا تحركوا اللسان والشفاه عند النطق. يلزم لسانك والشفاه بتاعك تتحرك حتى يكون كلاما. تقولها ما تقولش لا، يلزمك تحرك الشفاه بتاعك وحدك وتحرك الفم، يشتغل الفم، ما تسكتوش. ليس فيه الا في الناس هيك قضيه قرانيه محلها القلب. ويقول الامام القرافي الكثير من الاشياء شيء تبعوا سيدنا عائشة. اذا تسميه فان تقول في الصلاه بسم الله الرحمن الرحيم. وفي هذا اختلاف حتى عند ائمتنا، فابن الحاجب قال لابد والجزولي قال لا، بمعنى ان هناك اختلاف في التسميه لموقع الوضوء. لكننا عند الامام ابن عاشر وعند سيدي خليل بن اسحاق تقولون التسميه فضيله من الله، تقول بسم الله الرحمن الرحيم. والاختلاف ليش؟ لاننا لا نذكر اسم الله في الخلاء. ففي النظام بتاعنا الان فما ناس ولا يصرفوا في الميدان، جزء يبدا في بيوت الخلاء وجزء في الوضوء، فلما يكونوا مع بعضهم هناك ولي اشكاليه. فلو جاءنا الامام القرافي لاعطانا الراي واخرج لنا الاصول في هذا. معايا؟ يعني انك تسمي اسم الله عند القيام بذلك. جيب عندنا مشكله في البلد تدرسوا لها تدرسوا معي. اذا بسم الله الرحمن الرحيم. كل عمل لم يبدا بسم الله فهو ابتر. تصور مره حضرت على ازداد العدو الباهي مش لابس زي العدو لابس عادي، ما قالش بسم الله الرحمن الرحيم. حط ندوح في راسي بعد قلت له ما يتبارك الله يتبارك الله هذه يذهب بك مش يثمر الراس. بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم ليه؟ كل امر ذي بال. اذا التسميه نتعلموها جينا في الفهم. ذكر الله في بال. انت تقول بسم الله الرحمن الرحيم والملائكه تكتب الخير. ما قلتش لا تكتب. قلت تكتب ما قلتش ما تكتبش. تسمية وبقعة قد طهر بالضرورة. الإنسان لازم يتوضأ في مكان اللي نقول في الصلاة، لازم يتوضأ في مكان طاهر، في مكان نظيف، باش لأنه الماء يرش هاك ولا هاك ترجم يا ولاد ينشف يطيش لك حاجات على حوايجك على السروال. ايش عملنا جنبي؟ عم باش تدخل في شرط من شروط الصلاة وتولي مشكلة في الصلاة. عايش عملنا لذلك بقعة قد طهرت. حتى الميدان استحفظوا عليها. اللي يتخبط يجمع خبط يغسل الماء تصبح كتب مستبرد يبخض منطقية بقى جاب الماء لأنه الإنسان يعيف تو يعيف روحه. لذلك المسلم ما يبداش يكون وحدي يعيش، ليه؟ يعيش وسط الناس. لذلك المكان نظيف، البلاصه اللي نقعدوا على الميدان خليوها نظيفه. علاش بالماء؟ نجي نقعد انا بعد سروالي الكل يبدا بالماء. يلزم الانسان وهذا يعود الى شيء، يعود للي جايه بعدها. اللي جايه بعدها شنية؟ بقعة قطرة. اللي بعدها شنية؟ تقليل الماء. لأنه أنت لما يبدأ شوية ماء مش شوية مش أحسن بالشايح. ليه؟ أصبح الماء بلون. أما
زاد مش هات ليه؟ ما يعنيش الماء يتقاطر، لكن ما يعنيش الماء ما يقطرش. تغسل وجهك بالماء مش تغسل غرفة مش تغسل، انت مش تغسل. لذلك الانسان يقلل مش برشا. اعمل حسابك في كلمة مهمة ياسر، السباب اللي تستهلك برشا، السباب تستهلك برشا. عملت التجربة في الدار، حطيت السطر نمشي قللتها أكثر ما يمكن الكمية مهولة. هذايا ولا هذايا بعد نحيبها مش عملت دقايق عشان كمية كبيرة نستهلكوها. ما شنو الحل؟ إن شاء الله ربي يسهل. إذا تسمية المكان الطاهر، تقليل الماء شوية مش بس تقليل الماء، وتيامن الإناء. في بعض الأحيان الإناء يجي على اليسار فتفضل علماؤنا إلى هذا. ما معنى الإناء؟ ما أنت باش تاخذ، ركزوا معايا باش نقول ما عندكش مسبب، عندك الإناء باش تاخذ فيه، باش تغرف منه بيديك الماء، كذا مسكر كالإبريق تحطه على اليسار باش تنجم تصب على يدك اليمين. داروا شريعة عند المسلمين عند فقهاءنا. يبدا الاناء كسرونه تنجم تهز منه بيدك اليمين، وكي يبدا ابريق ولا دبوس، طيب شكون اللي يعمل الدبوس؟ هي تيسع ايش تعمل؟ هذيك تولي على اليسار، لكنها في اجر. علاش؟ خاطر باش ياخذ من اليسار ويصب على اليمين، واليمين هي اللي تشتغل. هذه بكل من اجل الحفاظ على الماء. الماء كنز، ثم ناس تستحق شربة الماء. حتى في تونس في ناس تستحق شربة الماء. اللي يعرف في الجنوب ولا الصحراء يعرف قيمة القطرة بتاع الماء. إذا المياه مرة قلتها للكثير من الأخيان، لو كان عندنا وليداتنا قريناهم في الاركتيكتور، قريناهم المجالات الهندية والفضائل، بالتأكيد لو كانت السبابل على اليمين. احنا مرة كي نقعدوا هكا السبابة مقابلة، كنت أنا نجح على لسان إناء سبابة، السبابة ما يدينا خرجت في الماء ولا ما يدينا. كنا نجموا لو في الهندسة رانا عملنا القاعدة هكا وهي كانت على اليمين وتتحل شوي ونهز على اليمين تقلل لنا من الماء. أما كي حاب يسقي نخرجوا كلنا سقينا بالماء. ريتوا العملية. ثم جوامع في تونس وموجودين كما تسمى هي فرش صغيره هكا، كما بيوت صغيره هكا يبدا فيها الماء والناس كلها تبقى قاعده هكا ويتوضاو هكا. هذه موجوده في المدارس هكا، موجوده في تونس العاصمه. كي تحبوا تمشيو تشوفوا مدرسه النخله ولا الداشيه ولا السليمانيه تلقاو الميضه القديمه. يعني الماء ياخذ من البير هكا يمشي في بيوت طويله هكا والناس تبدا تتوضا بالماء، يبدا ينقص ويهز الماء. يعني التيامن، يعني في الفكر بتاعهم وقت اللي جاوا يعملوا في الميضه المسلمين، وقت اللي جاوا يبنيوا في الميضه في مخه تيامن الاناء. ما فماش سبب، ولكن فما كيما فوسي صغير هكا ومعمول موجود. تجي تشوفوا تلقاوها في السليمانيه توا موجوده، في المهديه في الجامعه تاع المهديه موجوده، يعني موجوده. في جربه موجوده اللي هو من جربه من الماء يمشي جربه تلقاها في بعض المساجد. بمعنى ان التفكير نتاع الانسان اللي كان يبني في الجامع كان يبني فيه انطلاقا من المعرفه هذه وتيامن الاناء، لانه البناء اي حاجه تدخل في شخصيتنا. وتيامن الاناء والشفع والتثليث بمقصودين، يعني الثانيه والثالثه. هناك من قال بان الثانيه سنه والثالثه فضيله، وهناك من قال ان الثانيه والثالثه فضيله، واعتبرهم الامام ابن عاشر هنا على اكثر الاقوال بان الثانيه ما هو التثليث ولا المضمضه ثلاثه الاستنشاق الثانيه الاولى هذيك راح يشعر، الثانيه والثالثه هي فضيله. حلو. وتوضا رسول الله صلى الله عليه وسلم 2 توضأ الرسول 2 بدء الميامن، نبدأ باليمين. سهل
بدء المياه ديما اليمين باليسار. والسواك، السواك هو هذا عود الأرق، هذا يعود هو من السعودية. الشجرة هذه موجودة في السعودية اللي هو شجر الأرق، السواك والمسواك. هذا ما يعنيش كان بعود الأرق نتسوق بأي عود طاهر ونظيف. السواك هذايا الإمام الشافعي كان يعتبره انطلاقا من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. الإمام الشافعي لما كان يعيش بالعراق اعتبر أن السواك وجوبا. اعتبره سنة، يعني لا بد تعمل، مش واجب، سنة ليس تعمل. فلما ذهب إلى مصر قال لا، واعتبره فضيل. ركزوا شكون نحكي على الإمام الشافعي، نحكي على هرم من أهرام المعارف. وش في بدل رايه مو عالم، لأنه لما كان يعيش في العراق فإن الشجرة بعود الأراك موجودة بكثرة كبيرة جدا، فلا حجة للإنسان أن لا يأخذ عود يتزوج به. فلما ذهب إلى مصر ما لقاش، قال مش يجيبوه عود الأراك. عندما نقوم بالسواك فإنه يكون مع الوضوء. علاش؟ لأن عود الأراك يخلي بعض الأشياء منهم يسنين، فتأتي بعدها المضمضة. ركز مليح، ركزوا معايا مليح، ما حاجة ما